السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مأكولات فيفي. وصفتنا اليوم رايحة تعجبكم بزاف اللي هي دولمة مصران. يلا نمر المقادير. عندك 300 غرام تاع اللحم تاع الدجاج مرحي، شوية حميصة، شوية رز، عندك البصل مقطع طرف مرحيتوش، شوية حشيش، زيت، الملح، فلفل كحل، كمون، كركم، كمون وكركم، سنينة توم، ومغرفة طوماطيش. والمصران تكوني نظفتيه بشوية ماء والخل. نفرغو هذاك اللحم في un récipient، نزيدلو شوية بصل، شوية حشيش، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية كمون، طبعا يجيب الكمون البنت وكامل فيه كمون، وشوية كركم، سنينة التوم هذوك اللي رحيتيهم. ديري قسم غير طوماطيش، voilà، توم طوماطيش، ونضيفو لها رز. خلطي كلش هكذا مع بعضهم باش يتمزج مليح. نفضل نستعمل يديا خير باش نحس بلي تخلطت. وهنا نمروا للطنجره تاعنا. واش نديرو فيها؟ نديرو فيها قيمة 3 مغارف تاع الزيت، شوية برك هكذا، voilà. نديرو التوابل، شوية ملح، شوية فلفل كحل. واش درنا قبيلة لهيه نعاودوه لهنا، شوية كمون وكركم، على توم، طوماطيش، هايدا. ونضيفو البصل تاعنا هكذا، نفرغوها كامل، ومعها الحشيش. هي تحب الحشيش، voilà. نجيبو لها الماء، ما نكتروش الماء قيس. voilà شوية برك، ما تكتريش. من بعد نمرقوها، هاي قليها. voilà نروحو هناني كنت نسيت ما قلت لكمش قسم غير فازيت في العقدة هذيك، خاطر مش باش تجينا شوية طرية، ما تجيش ناشفة. على بالكم باللي اللحم تاع الدجاج يجي ناشف كي يطيب. لو كان اللحم تاع la viande hachée ما تجيش ناشفة، بصح كي اللحم تاع الدجاج لا يجي ناشف شوية. زيدوا له، نضيفوا له شوية برك زيت، قسم غير برك. voilà نمرو دوكا الطنجره تاعنا، كي شوفها تقلات مليح نمرقها. والله غير بنتها الريحة تاعها غير تشهي، صدقوني ديروها وما تخافوش، تفرحوا بها الزوج تاعكم، البنات يفرحوا بها والديهم، ديروها وما تخافوش ولا اروع. هاي تقلات، دوك نسيكاش نمرق. voilà ترى متمرقيش بزاف parce que المصران تمتم يطيب. نضيفوا لها الحميصه. انا هنا الحميصه كنت مطيبتها في جهة واحدة اخرى، غليتها وحدها طابت كي الزبدة وفرغتها باش ما تاخذليش الوقت برك. نروحو دركا للمصران. هذيك الجهة اللي من تحت نسيو نعقدوها هكذا باش كي تحشيه تعمريه ما يخرجلكش العقدة تاعو. وعندي انا دوك كل وحده واش متوفرة في دارها، كاين اللي دير لك كاين les robots هذوك اللي فيهم شغل l'embout تاعهم اوتوماتيك يتعمروا، كاين اللي يقدر يديرها poche douille هذيك، كاين اللي يقدر يديرها ب l'embout، كل وحده واش ساعدتها الحالة. انا ساعدتني هكذا. voilà هاني هذوك عمرتو، نسي نعقدو ولا ديري له ربطيه خيط، شوفي خيط alimentation هذاك تقدري تربطيه به، sinon ربطيه هكذا عقدية ماشي مشكل، هكذا ما يخرجش. انا راني عقدتو voilà très bien. دوكا عندك cure-dent ولا انا هادو راني بالمطرق تاع الشوا هادو قدرت باش ننفسهم شوية وتدخل المرقه ليه باش يتنفسوا لي. voilà دوكا شوية كدا نحطهم من الداخل يطيبوا، نرميهم من الداخل. راني زدت مرقتو دوكا شوية. هاني حطيتو، حطيه غير بالعقل باش ما يتخبطلكش، تولي مرقه سايحه وحالتك حاله. غطيها درك. هاي ليك طابت لي واحد 20 دقيقة، طابت وجدت وحمرتوها بليك، ها واجد قدامكم. درت له شوية حشيش، وانا عندي ولادي ما نكذبش عليكم يحبوا بزاف بطاطا، يحبوا فريت، ضفتو زدتو حاجة اضافية برك، يعني تقدري ما ديريش بطاطا ماهيش مشروطة، انا برك ضفتها لولادي حطيتها في الصحن هكذا. هاو الطبق تاعنا راهو جد. ما تنساوش تشتركوا في القناة ودعموني بال j'aime وشاركوني آرائكم في ال commentaire، واش رايكم في هذا الطبق وش هي طيبة.